ورجعنا لكم من تاني. وضيفي النهارده كل الوسط الرياضي بيحترمه جدا، شخصيه خلوقه للناس كلها بتسمعه. حبينا اللي هو يبقى موجود معانا النهارده. يعني كنا نتمنى ان احنا نشوفه في الملاعب، ولكن الاصابه حرمتنا من موهبه كبيره جدا جدا جدا. منورني يا كابتن عبد العزيز. الله يخليك كابتن شادي، اهلا بيك ومبروك البرنامج وبالتوفيق دايما ان شاء الله. الله يبارك فيك يا كابتن زيزو. يعني خليني بقى نخش في المعمعه بتاعت منتخب مصر. مستر برادلي بيفوز خارج الارض، او منتخب مصر بيفوز خارج الارض، وانتقادات شديده جدا للجهاز الفني على الاداء. والله بص، هو يعني انا شايف المنتخب طبعا الحمد لله الخطه بتاعته ما شاء الله، يعني خطه ثابته الفتره اللي فاتت ديت، وخاصه في المباريات الرسميه. احنا عندنا لما بنيجي نقيم بنقيم دايما الاوضاع بشكل من غير كامل الابعاد بتاعته، بمعنى ان ممكن وجهات النظر في كره القدم ده جزء من شخصيه كره القدم، فتجدها يعني وجهات نظر تبقى كتير قوي، ولكن صاحب وجهه النظر التي تنفذ هو الجهاز الفني والمدير الفني. فاحنا ما بنصبرش عليه بالقدر الكافي لغايه لما بنيجي نقيم الموقف اللي هو من خلال 90 دقيقه. فلو كسب يبقى هو ده التقييم الايجابي، لو خسر بيبقى تقييم سلبي. ودايما بنستبق الاحداث بان احنا بنتكلم عن السلبيات اكتر ما بنتكلم على الايجابيات. ودي نقطه الحقيقه يعني احد العيوب اللي موجوده عندنا في الوسط الرياضي عموما، وان كان طبعا يعني مش كل الوسط الرياضي. اللي عايز اقوله بالنسبه لمنتخب مصر، لو هنتكلم على المباراه الاخيره، فانا شايف ان يعني فنيا يا كابتن زيزو المباراه حضرتك شفتها ازاي؟ لا، المباراه اولا انا مؤمن دايما بان الكوتش المتميز اللي اختار الاسلوب المناسب للمباراه، لان مفيش مباراه زي الثانيه، سواء في الملاعب، في المناخ، في انك بتلعب ملعبك بره، في لعيبتك اذا كانت كامله او ناقصه، في الفريق اللي قصادك بيلعب بشكل مختلف عن بعض الفرق الثانيه، قوته ومستواه تصنيفه. ففي اعتبارات كتيره جدا بتتغير من مباراه لمباراه، زائد ان في اهميه بتبقى موجوده للمباريات زي المباراه بتاعت امبارح. المباراه بتاعت امبارح دي مباراه محتاجه توفيق في عمليه اختيار العناصر، محتاجه توفيق في اختيار الاسلوب الفني اللي بيتم بيه من الناحيه التكتيكيه، محتاجه انك انت تختار الشكل اللي اللعيبه تأدي بيه بدنيا تبعا للمناخ والجو اللي موجود. محتاجه حاجه مهمه جدا اتعملت امبارح هي اللي نجحتنا، ان انت بالرغم ان انت متفوق من ناحيه التصنيف، من التاريخ، القدرات والامكانيات بتاعت لعيبتك، الا انك انت احترمت المنافس ولعبت بالاسلوب التجاري. عشان كده كابتن زيزو اول مره نشوف منتخب مصر كان بيلعب 3 امبارح ورا. طبعا، ما هو ده الاسلوب المناسب. انا مش عيب ابدا ان انا اغير. انت يا كابتن شادي يعني انت لعبت في 4 ولعبت في 3 كويس. وانت بتلعب ب3، يعني بتلعب ب5 مدافعين ومعاك كمان واحد في نص الملعب، بتجد لعيب بيبقى منفرد لوحده بالمرمى، مظبوط ولا لا؟ صح. وممكن تكون بتلعب ب4 ومفيش، بتلعب ب3 لعيبه، ال3 لعيبه وسط مهاجم امبارح، وبتنفرد بالمرمى اكتر من 9 مرات. لا، الغريبه كابتن زيزو في مباراه امبارح انت بتلعب بدون راس حربه وجبت 4 اهداف ومضيع 5 اهداف انفرادات. دي حاجه يعني غريبه جدا. ما عشان كده امبارح الطريقه بتاعت امبارح دي خلتك لعبت بالشكل المناسب، اللي هو ايه؟ اللي خلاك اولا تضمن ما يخشش فيك هدف بسهوله، فبتدافع بشكل جيد، وفي نفس الوقت عملت كثافه عدديه في نص الملعب من خلال ال3 لعيبه اللي هم الوسط المهاجمين مع الاثنين المدافعين. في نفس الوقت اتيحت لك الفرص. ليه؟ لان انت بتتمتع بالمهاره مع السرعه، المهاره المتوفره في احمد عبد الملك وابو تريكه ومحمد صلاح، وفي نفس الوقت في سرعه، في سرعات موجوده، سواء سرعه التصرف زي سرعه التصرف مثلا بتاعت ابو تريكه او محمد صلاح، او سرعه الحركه زي اللي شفناها مثلا بالنسبه للمحمدي حتى في اللعبه اللي هي عملها 1-2، او في احمد فتحي، او في محمد صلاح. فالسرعات ديت مع المهاره مع الاسلوب التكتيكي خلق مساحات، فبقى في تناسب مع المهاره والسرعات والمساحات، فقدرت انك انت تتحقق وتستفيد يعني كابتن زيزو محمد ابو تريكه امبارح طلع خبره السنين في لمساته كلها لمحمد صلاح. طبعا محمد طلع ابرز ما عنده الستارت الاولاني، وعشان كده شفنا الاثنين اجهدوا دفاعات زيمبابوي بالظبط. بالرغم ان ايه بقى الكثافه بتاعه الاداء من ناحيه الاستحواذ مش في صالحك،
يعني الاستحواذ كان اكتر بالنسبه لزيمبابوي، ومع ذلك يبقى هنا الاستحواذ مش هو الاساس، السيطره مش هي الاساس، انما استغلال الفرص هي الاهم. وبعدين انت تستغل الفرص ازاي من غير ما يكون عندك القدرات بتاعتك متوظفه بشكل جيد. في نقطه امبارح كمان كانت مهمه جدا، وهي فضل. يعني بص الهدف ده مثلا، بص لعيب زي احمد فتحي عشان تعرف العمليه ان ما فيهاش مركزيه. احمد فتحي لعيب اصلا بيلعب باك رايت، لاعب الكره من نص الملعب وبقى راس حربه، وهو اول راس حربه موجود. فهنا مش مهم انا بلعب فين. متفق معاك كابتن، اللامركزيه ديت هي اللي ساعدتنا امبارح. يعني شو احمد فتحي باك رايت، لو هو ملتزم بحته باك رايت كان زمان واقف في الثلث الاخير لينا في الدفاع. بص النهارده احمد فتحي فين، هو اللي بيفوتها بالظبط كده، بيفوتها زي احسن مهاجم. فهو هنا اللعيب بقى ايه، دي تديك برضو انطباع مهم قوي، ان اللعيب ازاي يتصرف ويخضع المهاره والقدرات بتاعته في المكان اللي هو موجود فيه للهدف اللي يتناسب مع المساحه دي. يعني انا موجود مثلا في داخل ال 18 بتصرف زي المهاجم، في نص الملعب زي ما احمد فتحي كده لعيبه بيتصرف زي البلاي ميكر وهكذا. فانا شايف ان منتخب مصر الفتره دي يعني هو وفق طبعا جدا في ان هو يكسب المباراه بتاعت امبارح ديت بالاداء الجميل ده، من خلال من وجهه نظري من خلال الفكر الجيد والمناسب واختيار الاسلوب المناسب للمباراه في التعامل معاه، سواء من الناحيه البدنيه واحترام المنافس واحترام او تقدير المناخ نفسه اللي هو حر وفيه رطوبه، ايضا من الناحيه التكتيكيه في ان انا بحترم المنافس اللي قدامي ان انا بلعب في ملعبه. وفي حاجه امبارح على فكره كان ممكن تخلي منتخب مصر افضل كثيرا جدا، ارضيه الملعب مش كويسه. لو ارضيه الملعب من الملاعب اللي هي المستويه اللي الكره بتجري عليها بسرعه مناسبه كانت هتخدم منتخب مصر. معاك كابتن زيزو، ملاعب كتير قوي لعبنا فيها، واكيد حضرتك عندك خبرات وعارف تلاقي قدام الشاشه الملعب اخضر زي ما احنا شايفين كده، تلاقيه حلو قوي، بس مطبات وحفر الكره بتبان واللعيب يحس بيها. زائد طبعا الحاجه الثانيه مع فكر المدربين او الجهاز الفني، المهاره الفرديه اللي توفرت وبرزت بشكل اكبر في اكرامي كحارس مرمى في الكرات اللي هو قطعها، والثرو باص اللي جه منه جول الثالث، وفي نفس الوقت المهاره بتاعت احمد فتحي، المهاره بتاعت ابو تريكه، المهاره بتاعت محمد صلاح، اللي هي عملت الفرق الفردي او الفرق الجماعي اللي كان موجود في ماتش امبارح. يعني حضرتك كابتن زيزو بتتكلم على ايجابيات كثيره جدا في مباراه امبارح، خلينا نتكلم، حضرتك شفت السلبيات ايه اللي كانت سلبيات المنتخب امبارح؟ والله السلبيات من وجهه نظري انك انت في لعيبه كتير جدا ودي خارجه عن اراده الجهاز، فدي انا بعكسها تبقى ايجابيه. لما النهارده يبقى غايب عن منتخب مصر لعيب زي عبد الواحد ويبقى اكرامي موجود مفيش مشكله، لعيب زي زيدان اللي انت كنت بتكلمه من شويه، لعيب زي حسني، اتمنى ان انا اذكرها ويمكن ذكرتها قبل كده. اتفضل. انا بتمنى النجوم اللي احنا ذكرناهم دول دلوقتي يتم عمل برنامج خاص ليهم ومتابعه خاصه ليهم، لان النجوميه مش سهل انك انت تبرزها او توجدها خلال المرحله الجايه دي، لان النجوم اللي انا عديناهم دلوقتي حوالي سبعه دول لو ربنا وفق ورجعوا مع المجموعه الجميله اللي موجوده ديت هتدي قوه كبيره، لان المرحله النهائيه ان شاء الله باذن الرحمن بعد ما نوصل لها هتحتاج لكل الخبرات. فانا اتمنى فعلا من الجهاز ان دي حاجه يعني تكون موجوده في حساباتهم، واتمنى من النجوم كمان يبقى عندهم تطلعات للنقطه دي، يعني النجوم اللي احنا ذكرناهم دول، واتمنى ان احنا ما نكونش غفلنا منهم حد، وعبد الشافي مثلا، وعبد الشافي لعيب وسيد معوض، كل دول نجوم يعني وجودهم بيسري الاداء الفني والخططي بالنسبه لمنتخب مصر. يعني يا كابتن زيزو برضو، يعني مين اللي كان امبارح، يعني اكيد انا يا محمد صلاح كان مميز جدا اكيد في الخط، لكن شفنا كان في سلبيه في خط الدفاع شويه، كان في لا مش سلبيه، كان في خطا او اخطاء، يعني الجونين اللي جم فيهم خطأين عدم يعني رمضان خلينا نجيب الجونين اللي جم فينا وكابتن زيزو يشرحهم لنا، نستغل وجوده معانا بقى ويحلهم لنا فنيا. هو طبعا بص يا كابتن شادي، الخطأ الاول طبعا من فتح الله ده خطأ شخصي، وده خطأ وارد جدا من اي لعيب طبعا. ده شيء طبيعي جدا، ويمكن الكوره خدعته، ما كانش فيه توافق ما بين الاداء الحركي بتاعه وهو بيرجع وما بين تقديره للكوره، ده انا شايف ان خطأ شخصي كويس. بس في نفس الوقت
لو رجعنا للخطا ده هتجد ان كان في دي بدايه اللعبه حضرتك بقى. على فكره دي اول كوره كانت تتلعب في العمق. الكوره دي هنا اكننا بالظبط بنلعب باربعه. فاحد العيوب اللي موجوده في طريقه 4 ان ما بقاش فيه تغطيه. صح كويس. صح. فهنا الوضع كان التمركز الخاطئ من الاول خالص بالنسبه للثلاثه اللي هم في القلب. نفس الكلام برضو بالنسبه للهدف الثاني. لا انا كابتن هي دي احنا بنلعب. بص يا كابتن زيزو، بنلعب بليبرو. المفروض الليبرو بيبقى فيه 3 4 خطوات لورا على اساس يغطي كله بقى الباكات والسردباكات اللي جنب. بالظبط. ما هنا عشان كده انا قلت لك هي هنا شكلها ايه؟ اكنها بنلعب 4. صح. فالراجل استغل الخطأ اللي هو بيحدث في طريقه 4 باستمرار. على فكره الخطأ ده بيحدث على مستوى العالم كله. صح. لان هو ليه علاقه بعمليه التمركز والرقابه في نفس الوقت والتغطيه اللي هي الاساليب الدفاعيه. ناخد الجون الثاني يا رمضان معانا برضو الكابتن زيزو يشرحه لنا. ويا كابتن شادي الكره دي كانت اول كره تتلعب في القلب في العمق. صح. هي اللعبه دي يمكن عشان كده اللعيبه خدت ان هي يعني بقت واخده على عمليه ان ايه مفيش لونج باص، فكله بقى ايه متمركز ومراقب. الهدف الثاني انا اعتقد برضو انه كان فيه خطأ في عمليه التمركز والرقابه. يعني لما تتلعب الكوره هتشوف مثلا اللعيب زي وائل جمعه مثلا. وائل جمعه كان واقف واللعيب اللي جاب الجول لا ارجع ورا شويه. لا نرجع من الاول، رجعها كده قبل ما يرفع الاوفر. أيوة. بص بقى الدفاع هنا عامل ازاي. هتلاقي مفيش غير لعيب واحد بس اللي اتحرك للخلف، اعتقد هو احمد حجازي. ولعيب بقى جري اللي هو بص اللعيب اللي جاب الجون جاي منين؟ جاي من بره القوس. يبقى في لعيبه واقفه على الخط، يعني واقفه قبليه بحوالي مثلا 4 أو 3 ياردة. المفروض هنا كان المفروض يبقى في جري بشكل معين، بشكل قطري او شكل قاطع، بحيث انك انت تقابل هذا اللعيب. انا متفق مع حضرتك يا كابتن. حجازي اللعبه لما اتلعبت الكروس كده كان لازم الترتيب يبقى بالتالي الاولاني حجازي وحد بيغطي وراه ووائل جمعه. المفروض قدامه كمان السردباك يعني فتح الله حجازي ووائل جمعه او العكس. هو حجازي كان واقف لكن صح. هم لما اتلعبت يا كابتن وقفوا على اساس اللي مفيش حد يلعب اوفسايد. بالظبط. بس اللعيب كان جاي من الخلف اللي هو دايما اخطر لعيب، حتى جايب وشه مقابل للمرمى. انما انا عايز اقول يا كابتن شادي ان اذا كان في خطأين حصلوا بهذا الشكل واخد بالك يجب طبعا يعني تداركهم ان شاء الله في الفتره الجايه. بس احد المزايا اللي الفريق بتاعنا تمتع بيها من الناحيه الدفاعيه الكثافه العدديه والتمركز الجيد في معظم المباراه. انما طبعا برضو احنا لازم نعذر اللعيبه ان هي بقى لها فتره ما بتلعبش 3-5-2 وبتيجي بتلعب بالشكل ده. وهنا برضو بيحضرني حاجه مهمه قوي. اتفضل. ان لعيبه مصر كلها عندها خبرات كبيره جدا، فما تفرقش النهارده لما تيجي تكلف لعيب زي فتح الله ولا حجازي ولا وائل ولا فتحي ولا جيد ولا حسام ولا اي حد منهم. يعني احنا النهارده هنلعب ب 3-5-2 او ب 4-4-2 او 4-3-3. الحاجات دي كلها خلاص بقت النهارده سهله جدا. بس الخطوره الوحيده اللي موجوده لان الخطا فيها بيتحسب جامد قوي اللي هي في منطقه القلب. ولذلك تلعب من غير راس حربه ما تجيبش جول ما يتحسش بيها. صح. انما تلعب ولما تجيب جوال زي امبارح تبقى حاجه عبقريه. تلعب مثلا المدافع ممكن يكسر الدنيا طول المباراه يعمل خطأ واحد بالزبط. هو الناس تفضل تتحسب عليه. يعني كابتن زيزو خليني مين نجم المباراه اللي شفته كان مؤثر بشكل لا هو طبعا نجم المباراه بلا منازع محمد صلاح. يعني لو حضرتك تقول له كلمه تقول له يا كابتن زيزو؟ والله اقول له في لقطه امبارح جت بعد الجون الرابع يا ريت يعني المخرج يجيبها لنا اللي هي لقطه بعد ما احرز الهدف. انا بعتبرها لقطه المباراه لما محمد ابو تريكه راح له وشاله. انا بعتبر ان ديت مرحله جديده يعني حمله بالشكل ده من نجم كبير زي محمد ابو تريكه ده يعني بيدل على روح طيبه في المنتخب. طبعا ده اولا بيدل على بالنسبه لابو تريكه على تواضعه وعلى احساسه بالنجوميه. لان انا دايما اقول النجوميه الحقه ان تحس بنجوميه الاخر. صح. فمحمد ابو تريكه عمل كده امبارح. ده من ناحيه ابو تريكه. من ناحيه ثانيه بقى هو حمل امبارح محمد صلاح. هي كابتن طبعا مخرجنا بالظبط رمضان صقر معانا لحظه بلحظه. فهو حمل محمد صلاح امبارح مسؤوليه جديده وكبيره لانه حطه في مصاف النجوم الكبار